بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. في هذا الفيديو سنتعرف على رسم الأشكال الأساسية في اللاتك. إذا كما تلاحظون على الشاشة لدي هنا الباكاج تكست، ثم الباكاج PGF بلوت، ثم هذا الإعداد PGF بلوت سيت كومباكت تساوي 1.17. إذا الباكاج PGF بلوت والباكاج تكست هما اللتان أستعملهما في الرسم، وهما المعتادتان في برنامج اللاتك، يعني باورفul باكاج. ثم فقط هذا إعداد يتعلق بنسخة PGF بلوت التي أستعملها. إذا هنا للرسم يجب أن أفتح الانفايرمنت تكست بيكتشر بيجان أنتي سلاش بيجان تكست بيكتشر، ولدي هنا فقط يعني بارامتر اوبسيونال تتعلق يعني بسلم محور الأراتيب وسلم محور الأفاصيل. لدي هنا داخل هذه الانفايرمنت اكسس، واستعملها للرسم، وبالضبط فهي ستعطيني معلم متعامد ويمكن ان اضيف فيه شبكة. هذا البارامتر ويت يعني فقط عرض او حجم الرسم. اكسس لاين ميزل يكون محوري المعلم متقاطعا في منتصفيهما. ثم هذه القيم فهي سهلة اكس مين، يعني القيمة القصوى لمحور القيمة الدنيا لمحور الأفاصي والقيمة القصوى، وكذلك بالنسبة لمحور الأرز. فقط هنا x take distance تعطيني يعني لوبا 1 2 3، ثم y take distance يعني نفس الشيء لوبا التي سأسير بها على محور الأراتيب. هنا grade تساوي ماجور فقط، يعني أعتمد أو سأشتغل بشبكة كبيرة أو الشبكة الرئيسية. إذا ما قمت الآن هنا بالمعالجة ستلاحظون أنني سأحصل على يعني معلم متعامد وتوجد به شبكة. ثم بعد ذلك سأبدأ برسم فيه الأشكال الأساسية، ويمكن عفوا ويمكن أن أقوم برسم الأشكال بشكل مباشر، ولكن فضلت أن أريكم كيف ترسمون معلم بواسطة l'environment access. إذا مثلا هنا أبدأ برسم مستقيم من خلال الكوماند أنتي سلاش، وهي الكوماند أساسية في الرسم، الكوماند أنتي سلاش دراو التي أرسم بها. فأقوم مثلا برسم مستقيم ينطلق مثلا من النقطة ذات أفصل ناقص 7 والأرتوب 5، نقطة يعني ستار بوينت، النقطة التي سأنطلق منها إلى النقطة مثلا 6 7. الكوماند أنتي سلاش معروف أن تنتهي بنقطة فاصلة، ويمكن مثلا هنا أن أضيف optional argument بارامتر اختياري يتعلق باللون، مثلا أخذ لون أحمر، ثم مثلا سمك هذا المستقيم. وهنا سأشتغل على أمر مهم، وإذا ما أردت أن أسمي هذا المستقيم عند النقطة ناقص 7 5 من خلال الكوماند نود، ثم أفتح لامتين. مثلا هذا المستقيم أريد أن أسميه، فقط هنا أعمل على كتابة رياضية، مثلا أسميه المستقيم دي. ويمكن هنا أن أضيف optional argument للcommand node التي أستعملها يعني في إعطاء أسماء. مثلا هنا أريدها أن تكون above، يعني الاسم دي فوق النقطة above right. إذا سأقوم بالمعالجة، وستلاحظون أني هنا حصلت على مستقيم باللون الأحمر وسميك من النقطة كذا إلى النقطة كذا، وأسميته دي. إذا كما تلاحظون هذا هو المستقيم. إذا نمر مثلا إذا ما أردت أن تقوم مثلا برسم دائرة، نفس الكوماند أنتي سلاش دراو. هذه الدائرة مثلا أريد أن يكون مركزها مثلا هو ناقص 5 مثلا 2، وأكتب الكوماند سيركل أو الأمر سيركل، ثم أعطي الشعاع بين قوسين، مثلا شعاع هذه الدائرة أريد أن يكون 2 سنتيمتر، وأنهي الكوماند بنقطة فاصلة. مثلا هنا يمكن أن أضيف optional
argument. مثلا اللون التي أريد أن تكون بهذه الدائرة، إذا لم أعطي لون ستكون باللون الأسود، مثلا أريدها باللون الأزرق. مثلا ultra thick يعني سميكة جدا، super thick. عندما الآن قمت بالمعالجة سنحصل على دائرة مركزها النقطة ناقص 5 2. وبعد ذلك سأضيف ملاحظة مهمة. إذا كما تلاحظون فقط سأقوم بالتكبير هنا، وكما تلاحظون يعني الدائرة أتت خارج المعلم، لأنني أخذت x max و x main و x max 7 ناقص 7 7، ويمكن أن أزيد في حجمهما إذا ما أردت. مثلا فقط نأخذ هنا ناقص 4. وهنا نقطة مهمة، هذا المركز أريد مثلا أن أعطيه اسم من خلال command net، وأفتح لامتين. مثلا المركز أريد أن أسميه النقطة A يعني لو سونتر، وأضيف شيء آخر قبل الاسم. مثلا أريد أن يكون لي رسم نقطة من خلال الكوموند أنتي سلاش، يعني أضيف نقطة سوليد. هي موجودة الآن، أترك فقط فراغ هنا. عند إعادة المعالجة ستلاحظون أن الدائرة أعطيت لها رمز نقطة في المركز وأسميته A، ذلك من خلال الكوموند net الذي لها بارامتر obligatoire بين لامتين ثم optional argument يتعلق بالمكان الذي أريد فيه النقطة. هنا سأضيف ملاحظة مهمة، anti slash file draw. هذه الكوموند تعطيني شكل مملوء. مثلا أريد دائرة، مثلا نأخذ دائرة أو أي شكل. مثلا سأخذ مركزها مثلا 3 3. ما دام أرسم دائرة سأكتب الأمر circle، ثم أعطي الشعاع، مثلا أخذ شعاع 1 سنتيمتر، ثم أنهي الأمر بنقطة فاصلة. هذا الرقم سيعطيني دائرة مملوءة، ولكن أضيف هنا optional argument. مثلا محيط الدائرة color، هنا محيط الدائرة سأعطيه مثلا اللون الأحمر red. ثم من خلال الكوموند فايل أو الأمر فايل، الملء مثلا أريده باللون الأزرق، سأحصل على دائرة محيطة باللون الأحمر ومملوءة بالأزرق. وهذا هو دور أو خلاف أو اختلاف بين الكوموند دراو وأنتي سلاش فايل دراو. إذا كما تلاحظون هنا مثلا، كما تلاحظون لدي محيط هنا، محيط دائرة بالأحمر. إذا ما أردت مثلا أن يكون سميك جدا محيط الدائرة، مثلا يلقى ستيك. إذا لا داعي للمعالجة هنا مرة أخرى، يعني اختصارا للوقت. مثلا إذا ما أردت أن أقوم برسم رباعي من خلال الكوموند دراو، هذا الرباعي مثلا نقطة الزاوية الأولى مثلا آخذ مثلا ناقص 5 أو ناقص 4 إلى غير ذلك، وأريده أن ينتهي. الزاوية المقابلة ستكون مثلا في النقطة -1، مثلا -1. ثم أنهي الأمر أو الكوموند أنتي سلاش دراو بنقطة فاصلة. ويمكن هنا أن أضيف optional argument كما تلاحظون للكوموند دراو، أضيف فيه التفاصيل ولكن لا داعي. إذا هنا عند المعالجة فنلاحظ أني حصلت على مربع الزاوية الأولى في النقطة -5 ثم الزاوية الثانية. فقط هنا نسيت الأمر، أكتب rectangle يعني مستطيل. وكما تعلمون يمكن أن ترسموا مربع أو إلى غير ذلك، لأن المربع هو حالة خاصة من المستطيل. إذا كما تلاحظون هنا هذا المستطيل.
إذا ما أردت أن يكون الخط واضحا فقط من خلال الكوموند أضيف الأوبشنال أرجيومنت للكوموند anti/draw take. مثلا يمكن أن أمر إلى رسم بعض الأشكال الأخرى. مثلا إذا ما أردت أن أرسم مثلثا مثلا anti/draw مثلث أريده مثلا أن ينطلق من النقطة مثلا 1-1 ثم يعني رأس النقطة الثانية مثلا أخذه 2-3 ثم النقطة الأخرى أو الرأس الأخير مثلا النقطة نأخذها مثلا 5-4 ثم أضيف يعني عوارض وأكتب سياكل الأمر السياكل يعني يصل بين النقط وأنهي الكوموند بنقطة فاصلة. ويمكن هنا أيضا أن أضيف optional argument. سنرى الآن أني قمت بالحصول على مثلث ويمكن أن أتحكم في لونه وحجم الخط من خلال optional argument كما تلاحظون هنا. الآن بنفس الطريقة مثلا إذا ما أردنا أن نرسم مثلا إليبس الكوموند anti/draw إذا ما أردته مملوء يمكن أن تستعمل anti/file-draw أو مملوء بدون محيط فقط تستعمل الكوموند anti/file. مثلا أريد إليبس يكون مركزه مثلا 3 وأكتب الأمر إليبس وأعطي يعني لبارامتر خاص بهذا الإليبس. مثلا الشعاع الأفقي مثلا أريد أن يكون 2 ثم and والشعاع العمودي يكون 1 ولكن يجب أن أفصل بين 2 وأند لكي لا تعتبر كلمة واحدة وهذا يكون خطأ في بعض الأحيان ولا ندري سببه. إذن ويمكن هنا أن أضيف optional argument لكن لا داعي ما دام قد تعرفتم على الأمر. ننظر الآن النتيجة. كما تلاحظون إليبس هنا اخترت مكانه منطبق مع الدائرة ويمكن مثلا أن أميزه بلون أخذ مثلا يلو مثلا أعطيه اللون الأصفر يعني محيطه يكون باللون الأصفر يلو وليكون واضحا أعطيه سيك يعني سميك. لا داعي لإعادة المعالجة حتى أو نقوم بالمعالجة ليس لدينا أي مشكل. ثم بعد ذلك سنمر إلى نوع آخر من الرسوم وهو كما تلاحظون إذا ما قمت بالتكبير هذا إليبس لأن رسمت العديد من الأشكال لا بد أن يحصل لدي تطابق. الآن نمر إلى رسم شكل آخر من خلال الكوموند anti/draw. أريد أن أرسم يعني قوس أو يعني آرك يعني مثلا أريد أن ينطلق من النقطة ذات الإحداثيات مثلا 3.5 إلى النقطة مثلا 4 وأكتب الأمر arc وأضيف للبارامتر الخاصين بهذا القوس. زاوية الانطلاق مثلا تكون 0 ثم الزاوية التي ينتهي فيها تكون 120 ولكن لن أضع فاصلة هنا يجب أن أضع نقطتان. ثم يكون شعاع هذا القوس مثلا أعطي شعاعه مثلا يكون 2 سنتيمتر وأنهي الكوموند anti/draw بنقطة فاصلة. ويمكن هنا أن أعطيه مثلا فلن أضيف له لون سيكون بالأسود ولكن أريد مثلا أن يكون سميكا يلترا ستيك
ونقوم الآن بالمعالجة، وسنلاحظ أني حصلت على قوس ينطلق من الزاوية 0 إلى الزاوية 120، يعني سيفوق الزاوية المستقيمية، وشعاعه هو 2. هذا الذي هو بالأسود. يمكن مثلا إذا ما أردت أن أغير فيه، مثلا نأخذ هنا ناقص 4، ثم يمكن هنا أن أضيف له يعني سهما في الرأس من خلال إضافة يعني عارضة، ثم أكبر من أو أصغر حسب الاتجاه الذي تريد. إذا ما الآن قمت بالمعالجة، سنلاحظ النتيجة. فقط هنا كما تلاحظون غيرت مكانه، يعني من الزاوية 0 إلى الزاوية 120. إذا مثلا يمكن هنا أن أزيد في الزاوية أو أنقص إلى غير ذلك على حسب الإحداثيات التي قمت ب. مثلا إذا ما قمت مثلا ب 360، فنرى أنه يعني دورة هذا القوس آرك قد ازدادت دورة كاملة. هو الذي ويمكن أن تزيد أو تنقص في الزاوية. وهناك إضافات أخرى، مثلا إذا ما أردت أن ترسم فقط يعني باث، يعني طريق شمع، مثلا أنتي سلاش درو، أريد هذه الطريق مثلا أن تنطلق من النقطة مثلا ناقص 5، ولكن هنا سأضيف نقط، ثم إلى النقطة، ولكن يجب هنا أن أكتب الأمر كنترول، ثم كما قلنا نضيف الأمر كنترول، وسنرى معنى كنترول عند النقطة مثلا ناقص 4. نأخذ مثلا أو نبتعد قليلا ليكون الشكل واضح، مثلا ناقص 2، مثلا 5، يعني تكون نقطة كما نقول أن يعني نجر فيها الخط أو الخيط، وينتهي عند النقطة مثلا ناقص أو 2، مثلا ناقص 3، وأنهي الأمر بنقطة فاصلة. ويمكن أن كنترول يمكن أن تكون نقطتين وليس نقطة واحدة. هذا الشمع فأجعله مثلا يعني يلتراتيت ليكون واضحا فقط للتوضيح، وهناك تين يعني يكون الخط رقيق، أو يلتراتين إلى غير ذلك. سأقوم الآن بالمعالجة، ونلاحظ أننا حصلنا على شمع يعني خط أو كورب من النقطة كذا إلى النقطة. فقط هنا يعني فقط هنا لدي خطأ مرتبط بالساو، فقط أكتب الكوماند درو وأقوم بالمعالجة، وسنلاحظ أن حصلنا على باس يعني ان شمع، يعني كما تلاحظون انطلق من هذه النقطة إلى هذه النقطة، وعند هذه النقطة يعني هنا تقوس. أو ليكون أكثر وضوح، مثلا آخذ من النقطة ناقص 5 مثلا ناقص 2، ثم يصعد ثم يهبط، وأقوم بالمعالجة مرة أخرى، وسنرى يعني طاط شمع، ويمكن أن يكون نقطتين للضبط. إذا كما تلاحظون هذا الذي هو بالأسود. إذا كانت هذه كيف أقوم برسم أشكال أولية في برنامج، والأشكال الأساسية في برنامج اللاتيك. أما الأشكال الأخرى التي تريد إنشاءها فهي كومبينيزون، تأليفة لهذه الأشكال.
مثل قطعة إلى غير ذلك، زوايا إلى غير ذلك، أو رباعيات أخرى. يعني من خلال الكوموند سياكل، ممكن إذا كتبت 5 نقاط سياكل فيعطيك مضلع يعني له 5 أضلاع أو رؤوس. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى الملتقى إن شاء الله في موضوع جديد.